أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. بسم الله الرحمن علم القرآن. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله عزيز ما شاء الله. خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. الله أكبر. الرحمن
علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان ما شاء الله أجمل أحسن يا شيخ ما شاء الله بارك الله ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. كيف الصوت يأتي ويظهر، بس ترفع صوتي خلص، ما بهكذا الوقت نقرأ هكذا هكذا هكذا، لا هذا صوت ترفع صوتي. छेड़ो मत इसको, एक जगह पे रखो बस। वो शुरू ठीक आई ألا تطغوا في الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام. ما شاء الله ما شاء الله أحسن أحسن جيد ما شاء الله. نعرة تكبير.
والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة. الحمد لله ما شاء الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. ما شاء الله. مرحبا مرحبا يا شيخ مرحبا. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. بارك الله في عمرك. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله. الله أكبر ما شاء الله. أحسن ما شاء الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة فيها فاكهة فيها فاكهة فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام فيها فاكهة والنخل ذات والنخل ذات وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
ما شاء الله بارك الله. والأرض وضعها والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين
فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء مريان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان لا إله إلا الله
ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. ووجدك ضالا فهدى
كائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم لا إله إلا لا إله إلا الله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم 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 صدق